مرحبا. بتاريخ 26/9/2021 تقام انتخابات البرلمان الاتحادي الألماني أو ما يسمى البوندستاغ. هذا الحدث بيتكرر مرة كل 4 سنين. جميع المواطنين والمواطنات فوق سن 18 يلي بيملكوا الجنسية الألمانية بحق لهم يشاركوا بهي الانتخابات ويختاروا مين يمثلهم بالبرلمان الألماني ويتخذ القرارات ويسن القوانين. هيك بيكون شارك الشعب بطريقة ديمقراطية بتحديد المنهج السياسي للبلد بال4 سنين القادمة. كيف بتتم هي العملية وشو دور المهاجرين والمهاجرات بهالموضوع؟ هذا رح يكون موضوعنا بهالفيديو، خليكن معنا. طيب، السؤال يلي ممكن يتبادر لذهن كتير من المهاجرين والمهاجرات بألمانيا: إلى أي مدى نحن كمهاجرين معنيين بموضوع الانتخاب؟ لنجاوب على هذا السؤال خلينا بداية نتذكر عدد السكان ذو الأصول المهاجرة بألمانيا يلي تجاوز بسنة 2019 ربع العدد الكلي للسكان بألمانيا. يعني من بين كل 4 أشخاص في شخص له أصول مهاجرة. نصف هي الفئة تقريبا معها الجنسية الألمانية وبحق لها تشارك بالانتخابات بشكل مباشر وتختار مين يمثلها بالبرلمان الألماني. ولكن حتى النصف الآخر يلي ما معه الجنسية الألمانية ممكن يشارك بالعملية السياسية عن طريق الانخراط بالعمل مع الأحزاب السياسية ومجالس المهاجرين والجمعيات. والجدير بالذكر أن الجنسية الألمانية ما لا شرط للحصول على العضوية بالأحزاب السياسية. بالإضافة أنه كتير من المهاجرين والمهاجرات ممكن يحصلوا على الجنسية الألمانية بالمستقبل. لهيك منقول إنه هذا الموضوع بيعني كل مهاجر ومهاجرة بشكل كبير، ومندعي الكل ليتعرفوا أكثر عن هي العملية الديمقراطية. بالقانون الأساسي الألماني مذكور إنه الانتخابات عامة وما فيها وساطة وحرة ومتساوية وسرية. بالبداية كل ناخب وناخبة بيصلن بالبريد إشعار بالانتخاب Wahlbenachrichtigung. عملية الانتخاب ممكن تتم بمركز انتخابي فال لوكال أو بطريقة الاقتراع البريدي بغيف فال. الاقتراع البريدي ممكن يكون خيار عملي للأشخاص يلي عندهم بهذا اليوم موعد أو إجازة أو كانوا مرضى. بهي الحالة فيه الشخص يعبي طلب اقتراع بريدي ويرسله للفال بهيردة. الطلب موجود بالصفحة الخلفية لإشعار الانتخاب، وممكن كمان تقديم طلب الاقتراع البريدي بالإنترنت. بعدها ترسل الأوراق الانتخابية كاملة للناخب أو الناخبة بالبريد بهدف تعبئتها وإرسالها مجددا بالبريد. طبعا البريد لازم يرسل قبل ب3 أيام من يوم الانتخابي كحد أدنى. كل ناخب وناخبة بحق لهم يصوتوا صوتين. الصوت الأول بيتم فيه اختيار مرشح أو مرشحة ضمن الدائرة الانتخابية الفالكرايس يلي عايشين فيها. الشخص يلي بيحصل على أغلب الأصوات بدائرة انتخابية وحدة بيحصل مباشرة على مقعد بالبرلمان. هدول بيكونوا أعضاء البرلمان عن الدائرة الانتخابية وبيتسموا Wahlkreis Abgeordnete. ألمانيا مقسمة حاليا ل 299 دائرة انتخابية. بكل دائرة انتخابية في تقريبا نفس عدد السكان. هاد يعني 299 مرشح ومرشحة رح يصلوا للبرلمان عن طريق الصوت الأول. الصوت الثاني بتم فيه اختيار الحزب السياسي، وهو حقيقة أكثر أهمية من الصوت الأول لأنه بيحدد قديه عدد المقاعد يلي رح يحصل عليها كل حزب بالبرلمان. فعلى سبيل المثال حزب حصل على 40% من عدد أصوات الناخبين بياخد ضعف عدد مقاعد البرلمان مقارنة بحزب حصل على 20% من أصوات الناخبين. الحزب عبارة عن مجموعة من الأشخاص يلي عندهم اهتمامات سياسية متشابهة واجتمعوا سوا ليشكلوا كتلة وحدة. تعدد الأحزاب شغلة كتير مهمة ببلد ديمقراطي، لأنه نحن كأشخاص إلنا آراء واهتمامات مختلفة، وهيك فينا نلاقي حزب يعبر عن آرائنا واهتماماتنا. ولكن مو كل الأحزاب بتصل للبرلمان. الشرط إنه يحقق الحزب كحد أدنى 5% من مجمل أصوات الناخبين، وهون عم نحكي عن الصوت الثاني، أو يفوز ب3 دوائر انتخابية بالصوت الأول. طبعا كل حزب بيكون عنده مفهوم معين. هذا الشي بذكره ببرنامجه الانتخابي يلي اسمه فال بروغرام
فبيذكر مثلا شو أولوياته وشو خططه لإصلاح مشاكل أو تحسين أمور معينة، شو تصوره عن العيش المشترك والعدالة الاجتماعية، وبشو لازم الدولة تنفق أموال أكثر. بعض الأحزاب بيكون عندها أولويات مثل حماية البيئة والحد من التلوث واستخدام الطاقة البديلة وغيره. بعض الأحزاب بتأيد الهجرة لألمانيا والبعض بيوقف ضدها. لهيك كتير مهم الواحد يعمل بحث قبل الانتخاب ويعرف شو القيم اللي عم ينادي إلى الحزب. ومثل ما حكينا هاد كله موجود بالبرامج الانتخابية يلي بيتم إعلانها بوسائل الإعلام المختلفة وعلى مواقع الأحزاب الإلكترونية وبالفعاليات والكتيبات. على موقع بوندسسنترالة في بوليتيشن بيلدونغ في وسيلة بتساعد باتخاذ قرار الانتخاب اسمها فالومات، وهي عبارة عن أداة تظهر عن طريق أسئلة وأجوبة أي حزب من الأحزاب المرشحة الأقرب لتوجهكم السياسي. بيتم طرح 38 سؤال عن مواضيع مختلفة. بالنهاية بيقوم الفالومات بحساب درجة التطابق مع الأحزاب وبيعطينا إياها بنسب مئوية. بيتم تفعيل الفالومات قبل الانتخابات ب3 أسابيع فقط، وهو متوفر حاليا كتطبيق لأجهزة الموبايل كمان. رح نعمل نظرة سريعة على الأحزاب الموجودة بيومنا الحالي بالبرلمان الألماني، وهن حاليا 7. الاتحاد الديمقراطي المسيحي CDU تأسس عام 1945 وهو أكبر حزب بألمانيا حاليا، وبيركز بالدرجة الأولى على اقتصاد السوق. الاتحاد الاجتماعي المسيحي CSU هو الحزب الشقيق CDU، تأسس كمان عام 1945. معروف عنه أنه حزب محافظ وبيناضل بالدرجة الأولى من أجل مصالح مقاطعة بايرن. بشكل CDU-CSU بالبرلمان كتلة برلمانية مشتركة، ويعرف هذا الارتباط بين الحزبين عادة باسم الاتحاد اختصارا. الحزب الاشتراكي الديمقراطي SPD تأسس عام 1890، لهيك هو أقدم حزب بألمانيا، وبشكل تحالف مع الكتلة البرلمانية CDU-CSU. بدافع حزب SPD كمان عن العدالة الاجتماعية وعلاقته قوية مع نقابات العمال. حزب البديل من أجل ألمانيا AfD حزب يميني شعبوي تأسس عام 2013، وهو حاليا أكبر حزب معارض بالبرلمان. بيرفض الحزب الهجرة لألمانيا بشكل كبير، وبيرفض كمان الإجراءات المتعلقة بحماية المناخ. بيتم تصنيف الحزب من قبل المكتب الاتحادي لحماية الدستور على أنه مشتبه فيه بالتطرف اليميني، وبتخضع جهات من الحزب للمراقبة بسبب تبنيها أفكار يمينية متطرفة معارضة للدستور. الحزب الديمقراطي الحر FDP تأسس عام 1948 وحاليا حزب معارض بالبرلمان الألماني. بينادي حزب ال FDP لسوق ليبرالي ونظام ضريبي بسيط. حزب اليسار دي لينكا حزب صغير نسبيا تأسس عام 2005، ومن وقتها حزب معارض بالبرلمان الألماني. بيركز الحزب على العدالة الاجتماعية والسلام. تحالف 90 الخضر تأسس عام 1993 وحاليا أصغر الأحزاب الموجودة بالبرلمان. الحزب ملتزم بالمقام الأول بحماية البيئة والحد من الطاقة النووية بالإضافة للقضايا الاجتماعية، وحاليا هو حزب معارض بالبرلمان الألماني. بالنهاية ندعي كل شخص يلي عنده حق الانتخاب إنه يمارس حقه ويروح ينتخب، لأنه بعدم الانتخاب بيكون عم يسمح للآخرين إنهم يتحكموا بمستقبله. على موقع بوندسسنترالة für politische Bildung بتلاقوا معلومات أكثر عن انتخابات البوندسداغ. بتلاقوا الرابط بأسفل الفيديو. شكرا كتير لانتباهكم، نتمنى لكم التوفيق.